الذاكرين يا شاكر الشاكرين إنا لله وإنا إليه راجعون رب اجرنا رب اجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حافظ الحافظين يا ذاكر الذاكرين يا شاكر الشاكرين إنا لله وإنا إليه راجعون رب اجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حافظ الحافظين يا ذاكر الذاكرين يا شاكر الشاكرين إنا لله وإنا إليه راجعون رب اجرنا رب اجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حافظ الحافظين يا ذاكر الذاكرين يا شاكر الشاكرين إنا لله وإنا إليه راجعون رب اجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها ولا حول ولا قوة إلا